عدم ارتداء الكمام بالطريقه الصحيحه. ايوه تحرر عليها مخالفه، حمايه لك، حمايه للمجتمع. دخلت السوق انا من ضمن حتى لو اي مكان، اي مكان انت خارج نزلت للشارع لابد ترتدي الكمام بالطريقه الصحيحه. كرم انا برز هويتك. الكمام يلبس بالطريقه اللي تغطي الانف والفم. كرم زودني بهويتك، ابرز لي هويتك. لازم تترك مسافه كافيه بينك وبين الاشخاص اللي فوقك. اتمنى عدم تكرار الملاحظه هذه. قاعد تدخن في مكان عمر طبعا، هذه مخالفات الدوله. معي هلي وخشمي عوض. ما تشوف شر ان شاء الله. تاخذ معي هلي، بس شفته ما يخالف، ما يخالف انا اخوك، لازم تخالف المره هذه وفي المستقبل ان شاء الله انك تلبس. اتبعتك رسم.